اوقف اوقف. شنو وين رايح؟ وين جاي؟ شو عندك؟ اي شيء بجيبك طلع اي شيء. والله كل شيء ما عندي. اقول لك. ابوك عايش؟ لا والله ميت ابوي والله. امي ميتة عادي. خطيه كسرتها. لك فك اسمه. التليفون هذا مني الك، الله وياك. رحم الله والديك. الله محمد علي. اليوم رزق الله. حبيبي انت، الله وياك، حياك الله، هلا بيك. الله وياك. ما عنده شيء هذا خطيه. يلا يلا يلا، عالجايات عالجايات عالجايات. هذا واحد راح يطلع يجي الثاني. يجي يجي مالي. انا ما قاعد. اوقف عمي، اوقف اوقف اوقف. وين رايح؟ وين جاي؟ راح بيتنا. بس بس. استنى استنى. ايش عندي؟ ايش عندي؟ ايش عندك؟ ايش عندك؟ ما عندي. شنو شايله؟ شنو؟ فلس ما عندي. شنو فلس؟ ايش ما عندي؟ اي واحد يكون فلس اليوم. يعني كل شيء ما شايل وياك؟ ايش ما شايل؟ هذا من جبتي؟ شريتها اليوم. ابوك امك عندك عدلين؟ كلها ميتة. كلها واحد كم تقرا راح جدي فاتحة جدي فاتحة؟ انا خاف اطيبك ما قوي. جيت بعد من عندي لك. ترى هدوم مشتري. يرزقك الباري، الله وياك. لا والله ما عليك. اندعي لنا وياك، اندعي لنا، ادعي ناس الله، اندعي لنا وياك. في مال. في مال الله، الله وياك محروس، الله وياك. اي واحد يكبر يروح يجيب غيرها بغيرها، ايش تسوي؟ غيرها بغيرها. يوم كل شيء ماكو اي واحد اقول لك شنو هاي، كم نفر عبروا علينا، يا انك يقولون ماكو. والله ما ادري اليوم هو ماكو رزق. اليوم الثالث او الرابع اي واحد يجينا لازم نبلش بيه. حتى لو نزع هدومي. لازم ناخذ لنا منه شيء. يلا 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 حسون. هلا بهالطير، هلا بهالطير. بين متروس هذا، شوف شوف. بين متروس. مقبص هذا. الزم الزم سيدي، فايدك فايدك. ايوه ايش الكشف اكيد هنا هذا شو نظامه. طن طن طن. سيدك ايش مالدي؟ والله بارك. ها؟ وعن خير وكل شيء ما عندي. يلا. الله الزودي. فقير اقول لك بس بس كافيك شدك، طلع بسرعه. يا ابويا مني لك هاي اخر شيء ظلت عندي السبحه. انت كلش فكيت باب حزني. لا لا مو زين، صيني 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 ما اريد. تبقى تريده؟ لا لا ما ابي اخمس، ما اريد. سامي. لا لا لا. ايش يعطيك؟ لا لا ما يلا باكر اجيكم. ادعينا احنا سلابه، ادعينا الله وياك. بركة الله يجزاك. هم دعم تريلا غير ارقام. الله وياك الله وياك، خذنا وياك يا غالي. انت وجهك فوق. انا يا موتي راح ابطل من هاي السالفه. امشي. بعدين حق حساب احسن. الله اكبر الله.